Yo، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيردي is back. اليوم غادي نشوفوا ردة فعل الناس على ال clash تاع يوبي، منهم الياس المالكي وبزاف مشاهير. المهم انا دخلت للتيك توك، كتبت ردة فعل الناس على clash يوبي، وهذا اللي طلع لي. غادي نديرو react على، شوف، غادي نديرو reaction على reaction على ال track تاع يوبي، راك فبلا ما نطول عليكم، let's go. Let's go. شوف هذا دركم مغربي هذا جماعه. خويا الديب، نوض دير شي حركه، رد عليه، رد عليه دابا اخويا. الدب شويه. شوف، انا الدب يجيني ضعيف، الله غالب، الحق يقال، راك فاهم، انا الدب يجيني ضعيف ك rappeur مستوى. ما نجيبو يوسف 45 من الحبس يرد عليه، يقول عندهم يقول. فما قبل ما تغلط معايا غير الدور بعلامك، بلالاك، بالمالك، بترابك، بصحاب لك ناظر. اه يا كده. بالشاباك، بالموساد، بصحابك. اه يا درك صاي ها ديب مثلك لا ديب لا. ببلادك، بقرابك، تهدر نحيلك طابك، تحبها مدافع السيوف طارك. عليك راه يدير عليك. دقيقة. المهم انت درك راك مغربي، راك فاهم، ما خصكش تقدم هاد ردة فعل، غير نصيحة في سبيل الله. والله اخوتي ما كان يسحابني هاد الملاوي هكا ناضي اصاحبي، بكيني ما كانش يسحابني. بيك بصحابك بيك. طيب هاد ال niveau هذا، هاد اليوبي هذا اصاحبي، what the fuck، اقسم. خصك تقول what the fuck من لا الصباح، خصك تقول what the fuck من لا الصباح. ولا شوف، لا ماني عارف، راني نشوف هاك وهاك الكاميرا، ماني شايف وراها الكاميرا. المهم شغل نديرو فيديوهات رغم الاعاقه. ايوا وين قلع هذا؟ بالله اول مرة كنشوف rappeur دزيري كيرابي مزيان، يلا خليني. اول مره؟ لا bro، ماشي اول مره، بالك اول مرة تسمع الراب دزيري، بس ماشي اول مرة هادي تقولها. Normal كاين les rappeurs في الجزائر، الله يبارك. مديدين كانون داك الحماق كدا ما كنفهمهمش. هذا ناضي، هذا ناضي بالرجوله. خويا الديب، نوض دير شي حركه، رد عليه، رد عليه دابا اخويا، رد عليه. ما نجيبو يوسف 45 من الحبس يرد عليه، رد عليه اخويا. هذا راه ناضي، هذا يستاهل اخويا، والله حتى يستاهل هذا ترد عليه، والله حتى يستاهل تدخل معاه في clash، اقسم بالله. بعد ما شفنا ال reaction تاع المغربي، غادي ننتقلوا ال reaction تاع اللي بسبب ناض ال beef، الرؤوف بالقاسمي. بصح لا شابه دي تاع خاين تابوخ، شو تحفزك باش تشطع راك. خاين تابو خوصة، قبل الميلاد وانا نستنى تكون راجل، خطرابك بعد بناتك، شرافك وترابك بين يهود. هادي واعرة، هادي تاع بلد شرافك بلاد اودي. وخليج زيري قاعدك فوق زليج، ضربي مختلف، عمرها ما حبست حرب. هذيك راه مخلوعة. التاريخ. راه راه مخلوعة. حتى فرنسا ما جاتناش، انا وانت بنفس العقلية، احنا احتلال انتم محمية، وهذه هي. C'est vrai يا c'est vrai، parce que شايف، parce que شغل خرجوا من هنا وجاو من هناك، فاهم؟ انا وانت بنفس العقلية، احنا احتلال انتم محمية، هذه هي. كفاح طويل مسلح، jamais كنت انا الضحية، كي توقف تحين. شتو كنت سمعت على بالك، انا قلت شكاية دقيقة، يوبي هذا مشي مع وايدا يزقي. الحرية كي قالك ما مرا اخرى تاع الفتله، تراك تشوف حرفيا ردة فعلي كانت كيما هكا كي سمعت هاد تاع كي توقف تحي، انصدمت، راك فاهم. راه حسيتها في جنبي يا اخو، ما باليش يا باينة بلي تحسها بجنبك، راك فاهم. خاطيني بصح الله قصحى يا اخو، خاطيني بصح الله قصحى يا jamais كنت انا الضحية. مونطي والكيت خاوتي، احنا نعاودها، مونطي الكيت يا اخو. سارق لبسه وماكله، ساعة فناك جيعان ما عليه، زاد سرق مرسوم الصحراء، زاد سرق ال Coupe d'Afrique، سرق شاب خالد به بغناه، خونتا تلبس غير la fripe، سارق كاع les patrimoines، ما كاش ثقة. تلبس غير la fripe، فاهم؟ تسمى وجدي وكاع يعطيك فالسو، وجدي وكاع deuxième choix، فاهم؟ ريك. خالد به بغناه، خونتا تلبس غير la fripe، سارق كاع les patrimoines، ما كاش ثقافة. هذه واعرة هذه. خويا بوخوص جيعان وفيه القمل، مخلي سبته وملي الايام كاع. Morceau رمل خويا بوخوس يخون بزاف. ودرك من ال réaction تاع رؤوف بالقاسمي الى ال réaction تاع هوفا. صحاب الكيك يبان لي كاع يعرفوا هوفا. هوفا كنت نتبع كاع قبل ما يبين وجهه هوفا. قبل الميلاد وانا نستنى تكون راجل، خطرابك بعد بناتك شرابك وترابك بين يهود وخليج. بصح خويا صدقني بهذيك النظارة راك تبان دبا. انا زعما غير ديرها زيري قاعدك فوق زليت ضربي مختلف، عمرها ما حبست حرب عندي عاود اقرا التاريخ. عمرها ما حبس الحرب عندي عاود قرا التاريخ. صحيح هو استاذ، هو الاستاذ. هادي وش ما عندها تشات، هادي وش ما عندها. لازم نعرف كلش، لازم نتعلموا كلش اليوم. اليوم بال ما جماعة دبان عندك. لا لا رؤوف، والله لا قلت لا رؤوف، والله لا هو، والله لا نبغيه. نكملوا. تروح هنايا. ديروا كل ما سمعتي والو. هوفا العزيز، لا هكا هكا شو راك فاهم، وديك فهموا كيما هوفا انت عزيز يا اخو. انت يا اخو يا اخو. حتى فرنسا ما جاتناش انا وانت بنفس العقلية. احنا فرنسا روندات، حنا كي صافي حنا جاتنا شغل قدامنا مليهم ما جاتهمش direct. احتلال انتم محمية وهذه هي. هذه ضحكتني صبت شوف. وانت بنفس العقلية، احنا احتلال انتم محمية. هذيك زعما راه يلعبها مخلوع زعما هو. ناشونال جيوغرافيك يا عباكش ما تاع محمية، يا عباكش ما تاع محمية. كي تكون غابة فيها غير الحيوانات يا جماعة. لا لا فهمها غلطة، شغل جاتنا على شغل استعمرتنا بصح هما عطاتهم الحماية، راك فاهم. هكا هكا هذه هي المعنى تاعها محمية. لا لا هوفا لا ما مشي هذه محمية فاهم يا خو. المهم جماعة من ال réaction تاع هوفا غادي ننتقلوا direct للمغرب وين عند الياس المالكي، نشوفوا ال réaction تاع على اغنية تاع يوبي بوخوس وجا البخس. خويا بوخوس مسكين فقير عليها اللي هكا بلودني مسكين. ولا لا هذا الياس المالكي. بي يلا ايوا شني عندك؟ مقرا التاريخ خويا بوخوس شوية اسمر ام سينيغالي تقعد هذيك عنسب اللي هو مغربي صاي او غير لعبها حسين ولا كاش حاجة. كنبلوكي تدير لي abonné فيس. Oui. اول خويا بوخوس ما قدرش راه خارب بالضحك. يو شو هذا يضحك ويبزق ولا كيف هذا؟ انت مغربي oui. نسخه مقوده من ما تلعب حزين دقيقة oui شكاي. هذا هو يوبي خصو هاو صاي تفعيل mode يا الياس. رباك ديما غادي يطولوا بينا ونرجع ماشي غنمشي كلاشي غنمشي كلاشي اخويا كمل. هذاك يا يا بوخوس نعطوك قفطان يا راك مونديال ببوشيز. ولا لا راه خارب تاعك عليك. المهم جماعة الخير انا وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبك الفيديو ما تنساش دير like، واذا ما عجبكش الفيديو ما تنساش دير dislike وصاي. هذا هو، وصلنا لنهاية الفيديو صاي. نتلاقاو في فيديو جديد. Let's go.